وقاعد اخويا تيماني معمر لي ديك تاع تاتاي، ها هي بخير وعلى خير. وتنشرب اختي ال sirop تا ولا جاتني الكحه وشاداني الشقيقة ودرت اللدون راه في السطل ولفتها هو حدايا، ها هو درتو تحت راسي، ها هو ها بخير وعلى خير. اموري في المناعة، ما انا لا تبغيت نتمسكن. علاش؟ واجي نبلوكيك، اجي ندير لك احسن bloc اخويتي ساره، يلاه سيري وبخير. المهم عطيتك علاش قاده ما تخسرش الهضرة اختي، سمحوا لي راه ماشي خسرت الهضرة اللي فيا كافيني. كوثر اختي صيفطي شي حوته ولا شي ترى، الله يخلي لك وليداتك، الله يغلبك على من عادك اختي كوثر، يا ربي تاخدي حقك في الدنيا قبل الاخرة. علاش قرعتي شغلك؟ تتسني شي حاجة؟ انا بغيت نقرع كيف بغيت، انا خويا بغيت نحسن كلشي، ترى نحسن اللي كان يا تران يا حوته. المهم انا اختي ما تنتشرطش، غير واحد كوثر مسكينه، كوثر امريكان دخلت وهذا عزيزه عليا هذيك السيدة، والله حتى نصيفط لك cadeau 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 دابا وصيفطيه لي، الله يعطيك الخير. الرجله بحر محال اختي، ما بانت لي انا رجله فيها البحر. هي اهلا خويا، انا بان لي البحر الساعة تيهجم. كوثر الله يغلبك على من عادك، صيفط لي اختي واخا حوته، يا رب كوثر تغلبك على من عادك، يا ربي يا ربي يا ربي دير لك في بحر سفينة. تنشارجي عاد تندعي معاكم تقولي تنشارجي، متى بغيت تشارجي؟ اللي هضرت معاه انا تنقول لي صيفطي شي حاجة يقول لك تنشارجي، سبحان الله تتلاقاو معايا انا كاع ما مشارجين. ها يقول لك كوثر مثلا هذاك الله تفرحيني بشي حوته، مازال ما تشديتي، باقي حتى يلقى، مازال ما لقيتك، تنتلاقاو انا وياك باش نمشيو موانسين. هيام هالو، هيام هالو ابعثي لي سمكة ولا قطار. وها انت خويتي كوثر صيفط اختي شي حوته الله يرحم والديك، صيفطي شي حوته خويتي، ولا ما داير ليا متابعه يجي ليا متابعه، راه الاغلبية فيكم تتفرجوا فيا ما دايرينش ليا متابعه. انا راه مفافه جات معاك التقريعه بصحتك، الله يحفظك وينجيك ليلى يخطيك. هشام عافاك دور معايا، الله كون اختي عندي باش ندور معاك، قسما بالله تندور معاك، اقسم لك بالله وكون عندي باش ندور معاك تندور مع اختي، بالعكس ما عنديش بو المشكل، كون عندي اقسم لك بالله انا ما نقول لك لا، ولكن انا شافني ربي بنوكو، اقسم لكم بالله وكون كانت عندي والله اختي ما نقول لك لا. علاش كطلب صاحبي؟ وانا طلبت اخويا، بنت لك تنطلب، بنت لك تنقول لهم ها عرضت الله محسنين، انا حط البث المباشر، شركة التيك توك حاطه الهدايا، الناس كنصيفط نقول لهم صيفطوا لي الهدايا صافي. واش انا ال live ديالي مكتوب فيه صدقه لوجه الله؟ انا حاط الهدايا التيك توك كدعم داك الشيء اللي قسم الله صافي، واللي عنده شي حاجة تيصيفطها. ها بحال هاد السيد اللي تصيفط لي هاد الكره بخير وعلى خير. ايه وهذا الشيء اللي كاين. واش انا داير نينا مرحبا بك، واش انا داير خويا الزين بخير الله يحفظك وينجيك. هشام العام اختي فات ولا صمك ربي. زا زو زينة زينة الله يرحم والديك الله يعطيك الخير. بحال هاد الزينة دابا اللي مصيفطها ليا راه رب هادي هي تصيفطها ليا الله يعطيها الخير صافي. صيفط اخوتي شي حوته الله يرحم والديك تصيفط لي هاد الكره فاتباطا ولا صمك الله. فين هشام صافا الامراة الله يحفظك وينجيك. فهمتيني ولا لا؟ ما نتسوق البشر ما نقول والو، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، فهمتيني ولا لا؟ قرعتي عليك السلام ورحمة الله. ها واحد عنده 35 في ال level ما عرفت سميتو ما عرفت نقراها، ها هو الداعم جا وما عرفنا نقراو سميتو حق الله العظيم. وحده قالت لي سعاي اختي كنا تنسعى والله والله حق ربي. الداعم دخل. السلام صديقي اهلا وسهلا كي داير؟ يبعث لي هديه يا صديقي، ما والله حق ربي باش تعرف الله يفرحك امين يا ربي. علاش ما بقيتيش تدير التجارة الالكترونية؟ فين عمرني درت التجارة الالكترونية؟ جبد لي شي فيديو درت فيها التجارة الالكترونية. هشام سرد لي رقم حساب البنكي غادي نسرد لك شي بركة اليوم ولا غدا. اليوم ولا غدا اختي. توحشتك، انا توحشتك. شكون انت؟ شكون هذا؟ تنعرفكش، شكون نتايا؟ ويلي با، ايوا غدا، ايوا ان شاء الله. باش بتصيفط ليا دابا، ما حتى الغدا ما خدام حد. الله يسهل عليك اخويا هشام في هذا الصباح، امين يا ربي. هيام وحده قالت لي سعاي، كنا اختي تنسعى والله، قلتيها وعاود سميتك نشوفك انت بعدا كي دايرة. بيضاء الروح، محال حتى ندخل نشوف ال profil ديالك، نشوفك قاعدة في البحر. سبحان الله العظيم، ما يعايرني حد، سبحان الله ما يعايرنيش انا شي واحد لاباس عليه ولا شي واحد bonnes affaires ولا شي واحد عنده شي وين راك هشام؟ في المغرب. صيفط لي خويا شي حوته امير، ما يعايرنيش. سبحان الله، هادي اللي عايرتني دروكا قالت لي سعاي، عرفتي كي دايرة؟ ما فهمتش هادي اللي تتعايرنيش، سبحان الله كي دايرة، وما بلوكيتهاش، هي باقا تتفرج فيا. ها هو اللي حشمي على عرضك والبايره واش في الغساله. ها ويلي حي زعما انا بغيت تشهيتي شي نهار نلقى شي واحد تتعايرني شي وحده لاباس عليها، ولا تتعايرني شي وحده عندها شي عمارات ولا شي شركات. زعما واخا يعايرني شي واحد عنده شي شركة نقول الله بعدا هذاك واخا لاباس عليه قلل مني، واخا نعايرو نقول زعما هذاك راه بغا يوصل شي نهار نوصل ليه. في ال profil عندها حاطه السبان المعيار، وعلاش كاتبه في ال profil ويبقى وجودك في حياتي الاخبار الامن لجميع الاختيارات. محال واش عمرك تزوجي. حليمة مرحبا بك اختي، صيفطي شي حوته اختي حليمة. انت اختي محال واش عمرك تزوجي، انت نهار تزوجي حليمة مرحبا بك. انت نهار تفراها، نهار تفريها خويتي، اجي وشمولي اجي وشميليه. انت يا اختي نهار يدقر شي ولد شي واحد بابك اجي وشميليه خويتي، حق الله العظيم. صيفط ليا compte السياش، ما عنديش اختي compte السياش والله ما عندي، عندي البوسطه. شكرا الله يا رب تجيني شي حوته، قولوا امين، قولوا شكرا الاخ اللي صيفط ليا القليب، قولوا امين. ما عنديش اختي السياش، عندي اختي البوسطه. شكرا الله يحفظك وينجيك الله. هشام عطيني اشنو عندك ابليكوسو، عندك application في تليفونك ديالاش؟ ديال ال application اللي عندي في تليفوني اشنو هو؟ ديال البوسطه عندي، ها هو عندي يا اختي، عندي البوسطه. عندي. هشام علاش فضحتي فلان؟ السياش لا اختي ما عنديش اختي السياش ولا السي اش ولا سميت قبيلته، ما عندي الله ما عندي. عندي البوسطه، عندي يا اختي البوسطه بوحدها. كانت عندي التجاري وفا بنك واحد المدة فاش كان عندي اليوتيوب ما بقاش عندي، سديت داك ال compte. الله يهديك امين يا ربي. احسن دعوه في هذا الصباح، الله يهديني والله يهدي المسلمين اجمعين يا ربي. من فمك اختي الباب السماء، الله يهدينا كاملين. تكباسه الخو تكبسه. يلا الخو تكبسه وجاوب اخي اخا. اش والقضية فيها اخا؟ فاش بغيتيني نجاوب في الخاص؟ يعني ندخل اختي للخاص في الاخر، هادوك اللي تيقولوا لي جاوب في الاخر يصيفطوا لي شي معيار ولا شي سبان، انا نترجلوا على الله نشوفوا على الله نشوفوا. قول لي نصيفط ليك غير حساب بدون بطاقة، قول لي هتصيفط ليك حساب بدون بطاقة. الله يرحم والديها. ها هو حدايا التجاري وفا بنك هنايا حدا الجدرميه بالضبط، وها هو عند حدايا سميت هذاك البنك الشعبي. قتلتيني وحق الله العظيم حدايا هنايا، نهز موتوري فت ونمشي، نخافها في الاخر نخرج. خليو عليكم هذا مسكين غير طاح. اختي شكون هاني اختي؟ تم ارسال منذ اش؟ هاني ما وصفت لي حد في الخاص. هاني يا اختي من الصباح ما يقولوا لك سميتو في الاخر، انت ما صيفط لي حد في الخاص. هو الخاص خاوي. الان صيفط لي واحد مستخدم هذاك ما عندو سميتو، نديرو قبول. احنا درنا ليه قبول هوك. حنا صيفط ليه قليب. شكرا حنان ياك، الله يرحم، واش حسن ولا حنان؟ الله يرحم والديك، شكرا. اش قالت هادي؟ صيفط لي ال compte اخويا نتاع نخاف اخويتي غير شوف. اش من compte عندي؟ البوسطة، البوسطة هي اللي عندي الصراحة، الله ونكذبو. يلا الخوت كبسوا، قول لي هشام كيفاش دابا، واش نصيفط لك سحب بدون بطاقة؟ ولكن ما نقدرش نصيفط هنا في التعاليق. صيفط لي اختي في الخاص، ديري لي متابعة وصيفط لي في الخاص، ولا صيفط لي في الخاص. نتوما اللي بغيتو تصيفطوا لي في سبيل الله، غير قلت باللي هادي ضحك، فهمتيني؟ ما بغيت نصيفط لك السبع وبشحال نصيفط لك، غير انا ما غادي بصيفط لك يا صغير يا الكبير، انا كاع ما تيهمني. كلشي دابا ولا بيصيفط ليا الفلوس، هاتيا كلشي ولا تيصيفط دابا، كلشي في الاخر يصيفط لك حد باش نقصنيك. تكبس الخو، تكبسه. انا نصيفط لك، صيفط ليا ال RIB ديالك. ايه اختي، صيفط لك اختي، بعد ما اختي توكل على الله، ما تعرفي الوقت تجي. واش عندي الوراق ولا ما عندي؟ اهو فين هو هذاك؟ فينك؟ ما عرفت لمن كنت صيفطو. كنت صيفطو لهذا الدري في الخاص، شحال هذا كنصيفط ليا، هو هذا ديال البوسطة نسخ، هو هذا اللي كنصيفط ليا واحد الخطرة، وكنت صيفطو ليه في، ها هو هذا ال RIB، ها هو، ها هو هك، ها هو هذا هو ال RIB ديالي، هو هذا. كذابين للأسف، ما تبقاش على السيد. أنا على نيتي أختي، أنا على نيتي. ها هو هذا ال RIB ديال البوسطة راه باين فيه 1 2 3 4 5 7 8، هو 8. شكرا يا ربي. واحد عنده 26 في الليل، صيفط لي شي حوته، الله يرحم والديك، الله يسهل عليك يا ربي. جا أو جاوب، راه صيفط لك في الخاص. ابا الخوت صيفط لي شي حوته، خدم في اليوتيوب ودير. اختي راه تنقولوا بغيت نرجع لليوتيوب، ولكن اختي راه ما كاينش، ما غتكمل ديك. كيفاش؟ شكرا، شكرا على الورد، الله يعطيك الخير، الله يسهل عليك. ابا الخوت شي زرافة، راه الناس اللي عندك هما يدخلوا عندك اليوتيوب. حتى نقول اختي بغيت ندير واحد القناة، والو راه خويا دخلت عندك، انت داير، انت طالب ليا سميتو، هاني نصيفط لك السلام. خويا راني ما بقيت الثقة اخويا، راه خويا تيبدا بعد شادين فيا وصيفطوا لي المعيار السبان. خويا راه هاني صيفط لك، ندير لك قبول، خلي لي message privé حيت ما غاديش نخرج حتى الخدمة حتى الصباح. ان شاء الله. هاني درت لك السلام. ربي الله يسهل عليك اخويا هشام، امين يا ربي. احسن دعيبه. ولات كيفاش انت واش كتهضر بالنت؟ كتهضر بالنت خويا، هادي راه هي هضرتي. سي اورا خويا اللي تدوي معايا، ادوي معايا خويا بالعربية، راه ما عرفتش كيفاش تكتب. اوارا سي مازال ما تشديتيش المداح واخوتي، ما تنديرش علاش نتشد، الحمد لله والشكر لله. هانتي كوثر في امريكا قلنا ويلي ويلي ويلي، شكرا الله يحفظك. وين تجي قلنا لها صيفط لينا حوته، شتك شتيها ما شتك ما شتيها. هو واحد خينا تا هو صيفط لي، نقول لي قال لي السلام، والله عشقت نمشي للكاميرون. شوف اش بغيت نشوف، راه راني تنشوف اخويا. هذا ولا كتب، ها العربي تيكتب ليا في الخاص، يكتب ليا بالعربية. شكرا، ما تنعرفكمش. مرحبا، انت تسالي ال live وصيفط ليا message حيت انا غادي لا خويا حتى نصيفط لك. الله يعطيك الخير. هذا هشام مسكين مع الزهر مع الله. والله اختي لا الزهر مع ربي. الاخر قال لي شوف اش بغيت نشوف، هاني راه كتبت لك عاوتاني السلام. المداح ماما ضرباتني اش ندير؟ ماماك ضرباتك اش ديري؟ انا اختي يا ريت وكنت دابا امي حدايا تعطيني غير العصا. يا ريت انت ضربتك امك، حمدي الله وشكري حداك والديك، حمدي الله وشكري حداك والديك. عليك السلام ورحمة الله. انت امك ضربتك، حمدي الله وشكري عندك امك تضربك. شوف غدا يكون كاريري خويا، راه ما عندك اخويا اش تكتب ترجمه. غدا يكون كيهر، اشنو هو هذا كيهر خويا؟ اكتب اخويا بالعربيه. احمد ولا سماك ربي. قال لك غد غا J و H و A و D و A I K O N كيهري. خويا راه ما عرفتك، والله ما عرفتك ما الصوت خويا. كتب بالعربية خويا، واش ويلي ها ما عرفتكم واش تكتبوا. درت لها كاع الترجمة وما عطاتنيش. حق الله العظيم وطلطول هذا طلطت به بهذا الليل. شوفي كاتب لي بالعربية شوفي غدا يكون خير. لا لا، هاد غدا عندكم تتخلعني، هاد غدا عندكم اخويا تتخلعني. غدا يكون خير، غدا يكون خير، تتخلعني هاد غدا عندكم. الصراحة صراحة الله تتخلعوني بهاد غدا يكون خير. ايه والله يسمعنا كلام الخير، تتخلعوني بهاد غدا يكون خير، حق الله العظيم. ايوا ان شاء الله، الله يعطيك الخير ولد الخير. انا الشيء علاش قديت واش ايه اخويا ويلي الله يرحم لك الوالدين. وحنا كرهنا. واحد قال لي بغا يصيفط لي 250 درهم، قال لي واش ويلي حنا لقينا حتى 100 درهم نقولوا عليها الله يرحم الوالدين. ها ويلي اخويا علاش ما تقولش لهم دير شي مشروع، شي محل بيع وشراء؟ انا ندير قال لي واحد السلام عليكم، قلت له عليك السلام. قال لي خويا علاش ما تقولش ليهم دير شي مشروع، شي محل تبيع وشراء؟ اش بغيت نبيع فيها اخويا؟ الحوايج وبعناهم باقي ما خلصوناش اليومين هذا الشيء، لعابات دعيتهم الله ياخذ فيهم الحق، باقي تنتسالهم فلوس الحوايج الكريدي اليومين هذا. درت ال plaqueur ما خلاونيش، بعت سليبات ما خلاونيش، بعت تقاشر ما خلاونيش، درت كروسه، درت الماكلة في رمضان ما خلاونيش، درت مشروع من فوق الدار تنصاوب مسمان وبغريرو وهذا ما خلاونيش، حد ما شرا عندي. اش مشروع في نظرك اللي بغيت ندير؟ اش بغيت ندير؟ قول لي العار، عطيني شي حل، قول لي اش بغيت ندير. ها العار اش بغيت ندير اخويا؟ عطيني خويا شي مشروع الله يرحم والديك، عطية ليا، عطية ليا. كاين، عطيني شي مشروع ما كرهتوش، عطيني شي مشروع والله ما كرهتو، عطوني شي مشروع اخويا والله. لا خلي شي حد، شي واحد يقبل لك انت دير غير اشهار. ايه انا نشوف شي واحد يقابل ليا، زعما انا بعدا خدمت عاد نشوف اللي يقابل ليا. المهم اخويا نصيحتك زينة والله ما كرهنا بالحق. قريب ان شاء الله حنا تنضحكوا في هذا الليل، ما قريب ان شاء الله هذا ال audio تنصيفطوا لي وتنهضر معاكم. قريب ان شاء الله غادي نبعد من السوشيال ميديا بمرة، قريب ان شاء الله واحد المشروع ان شاء الله تاع الحلال غنحمدوا به الله ونشكره. وحق اقسم لك بالله في هذا الليل اخويا العزيز الله يحفظك وينجيك. اول راجل يدخل عليا، اول راجل من نهار بديت السوشيال ميديا يدخل ينصحني بنصيحة زينة، اقسم لكم بالله اول واحد يدخل عندي وينصحني. واحد صيفط ليا مهم غدا ان شاء الله، ولكن الحرام لا. الله يسهل عليك. كيفاش الحرام لا؟ بنت لك انا تندير الحرام دابا. Oui خصني نشوف هذا. Oui واحد قال لي بغا يصيفط لي الفلوس ولكن الحرام لا. علاه كنت ندير انا الحرام؟ بغيت نجي عندك للتيك توك نقول لك صيفط لي ورده وجوج وثلاثة. ويلي حي فين ولينا؟ قال لي واحد كاينين ولاد الناس، كاينين ولاد الناس الحمد لله، اللهم لك الحمد، لكن قلالو. قال لي لا على قضية الشراب ولا شي حاجة ندي فيهم لي تم، زعما انا تنشرب، عندي عرام ها انت ودايرو في البراد باش ما نعيقش. ها هو سمعتي ثقيل ودايرو في البراد باش ما نعيقش، بس زعما ما نعيقش على الناس وداك الشيء، فهمتيني؟ ودايرو في البراد. اش تديروا تبقاو تضحكوا على عباد الله؟ سير بركة من داك الشيء، سير سير اخويا، سيرو. اختي صيفط لي اختي شي حوته شي train، مالكم اليوم فيكم غير الكذوب، بغيت نصيفطوا ليه وبغينا نديروا ليه وبغينا نفعلوا ليه وبغينا نتركوا ليه. السلام خويا العزيز، سكتي واحد ال message جاني هذا في الخاص. خويا العزيز واش تبغي نصيفط لك الزيت البلدية؟ اييه والله ما كرهتها، تتعرف تصاوب المسميه تنصرعو، اقسم لك بالله العظيم الا تنصرع المسمن، قسما بالله والله الا تنصرع المسمن، وحق الله العظيم. انا شفتو الطنز العكري الخوت، واش شفتو الطنز العكري ولا ما شفتوش؟ شفتو الطنز العكري اش داير؟ نعرف نصرع المسمن، تندير بغرير، تندير الحلاوي، تندير سلو. خصني ندير الجيميل باش نبدا نبلوكي شي وحدين. جي تخدم معايا في المحل، فد ليا المسمن، خص اللي قد ليا المسمن. فينا بلاصة اخوان، فينا بلاصة؟ اقسم لك بالله تنجي عندك من غدا، وانا عهدي عهد الله، يا تنجي عندك من غدا، اقسم لك بالله تنجي عندك من غدا. يلا سيدي يوسف، الا مشيت لسيدي يوسف تما بغيت نخرج بسروالي، الله لا خرجت به، واخا كنت بابا وزير النقل لا خرجتي من تما بسروالك. فين بغيتي تصيفطني نخدم؟ ويلي با ويلي ويلي، فين بغيتي تصيفطني؟ في سيدي يوسف بن علي. تم تحياتي لهم بعدا من هذا المنبر، تم بغيت نرجع لا اله الا الله ومحمد رسول الله. اي ويلي با ويلي با، فين بغيتي تصيفطني؟ بحال وحده قالت لي هشام بغيت نخدمك وغدا ان شاء الله حرق البرا. اش بغيت نحرق؟ الله الا الصراحة وكنا درت الفاخر مع البرد. كاين دير قناة ديال الطبخ ودعموني، تكملوا لي 1000 بعدا، غير الشروط، تكملوا لي الشروط العار. يلا اش بان لكم؟ اش بان لكم نديروا قناة دابا وتدخلوا عندي؟ اش بان لكم الخوت؟ تدخلوا عندي كاملين، والله ما كرهت. قولوا اش بان لكم نديروا قناة في اليوتيوب؟ قولوا صافي. لا والله الا بنقعد دابا تكملوا لي 1000 اليوم. ها خصني نشوف بعدا واش باقا عندي واحد القناة ولا ما بقاش ديال الطبخ. نعود ندير لكم الطبخ اختي في القناة ونديروا كل شيء وهذا. ها هي عندي واحد لا هادي شحال فيها هادي راه بلا قناة. نشوف عندي فيها 14 مشتركين. كنت درت فيها واحد الفيديو شحال هذا، كنت درت فيها واحد الفيديو شحال هذا. ها هي قناة هشام المداح، يلا عندي فيها 14 مشترك. اش بان لكم؟ ها اش بان لكم؟ هي درت فيها قناة هشام المداح، هاي اش بان لكم؟ يلا دخلوا عندي، دخلوا عندي الخوت. دخلوا عندي. ها يلا عطوا ما ديروا، انا غادي نحطها لكم في ال bio ودخلوا ليها نتوما. انا تسناو نحطها لكم درك في هذاك اش يقولوا قبيلته داك ديال هاد.